ايش فيلم مرعب هذا ولا قاعد يحلم في غابة؟ اسمع الشغل. والله ما خلانا ننام يا اخي. بالك انداس على الكرسي ده. ايش الافلام المرعبة اللي انا عايش؟ ايه تومور يا اقوى شهيق زفير. اوه ايش في؟ ايش انت بتختص؟ ايش ليه سوى كذا هو؟ ما اعرف ليه قفل وجهه؟ لا لا ايش الصحيان القوي ذا؟ ايش تسجيل الدخول هذا؟ ايش تسجيل الدخول هذا؟ اشكر تسجيل الدخول يا عيال. لا اله اخوي لا اله الا الله. سك يا ولد ايش في ذا؟ يا ولد ايش في ذا؟ قرا افكارك يا قمص. ولا حد يقدر. ولا حد يقدر. يستهين ترى. والله جالس يستهين فيك والله. مستحيل افكاري، كيف تاخذ افكاري تقراها تفهمني؟ افهمك؟ السنة الجاية. السنة الجاية؟ على طول. شوف ترى هذه افكار ما فيها تعضيل ومسوي معضل. لا حبي هي ما يعني القوة ترى ما هو، ترى انت غبي. ترى صح انك قوي جسمانيا بس ما هو يعني غبي، بس انت قوي جسمانيا بس ما هو يعني انك قوي عقليا. ترى تختلف يعني. مرة بقول لك على شيء. الله ايش؟ ياخذ ويعطي ترى. الله ياخذ ويعطي سبحان الله. فانت ربي تقرا افكاري يا حبيبي كيف فهمني؟ تعرف الخبل والمتعافي؟ إيه؟ انت الخبل والمتعافي. تغلط علي. خليني اشوف يقرا افكارك ولا هو يقرب وهزع عليه. يلا. لو تبحث عن اي شيء يطلع لك، صح ولا لا؟ صح. ملموس او غير ملموس. صح. فكر في اي شيء في العالم انت تبغاه. هذا جوال من ذا الحين؟ اي شيء جوالي. جوالك ذا صح؟ اي طيب شيء يا قمص. يلا. فكرت كذا اكتب ورا الكاميرا، انا ما ابغى اشوف. انجليزي، عربي، اي شيء انت تبغاه. اي شيء، بس كل ما تختار شيء صعب كل ما نستمتع اكثر. اذا طلعت لك صور قول طلعت لي صور. الله هذه امنية. اذا طلعت لك صور قول طلعت لي صور. طلعت لي صور. اختر افضل صورة. اي صورة تحس انها مناسبة. اخترت. ورا الكاميرا انا ما ابغى اشوف. اشوفها. والله امنيتك قوية والله. الجنة ان شاء الله. لا. طيب قفل الجوال خلاص. تمام؟ قفلت. طالع تكتب يمين او يسار؟ يمين. مد لي يدك يمين. تدري اني اقرا افكار يمكن من 14 سنة، فما بواجه صعوبة لان كل اللي جالس اشوفه مياه كثيرة مرة. جالس اشوف فيه مباني، بس صعب المباني تنبني هذه، يعني صعب انها تكون جوا البحر. فباختصار شديد صعب انك تسوي قصر في البحر. لا تتحدى يا قمص. مخاوي. ايش يعني مخاوي؟ مخاوي. يعني ايش مخاوي؟ يتكلم معاهم. يتكلم مع مين؟ يتكلم معاهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يمن ويمن عنا. والله يا راي يتكلم معاهم. قصر على البحر، من بيفكر فيها هذه؟ والله جابها. قصر في البحر وليس على البحر. لا والله في شيء. لا والله. والله ما في شيء. طيب اقول لك شيء، والله اني اقدر اسبقك بخطوه واكتب الشيء اللي بتفكر فيه قبل لا تفكر. فكرت. قبل لا تفكر. قبل لا تفكر. هذا ايش ده؟ هذا ايش؟ ترى مش لي هذا ايش؟ انا ما امزح. هذا ايش؟ لا تكذب على بدر هزاع في شيء، خليك معه صادق دايم. ايش فيه؟ ايش فيه؟
ايش فيه؟ صلي على النبي، تراك ارهقتنا من بدايه اليوم يا كحلي. صلي على النبي. من عنده غسول حق الوجه. ايش؟ غسول وجه. ما ادري انا ميك اب ارتست. وترى وجهك جميل ما يحتاج. ولا مويه بارده ولا صح. ترى اساسا ترى وجهك والله ما يحتاج. والله يا وجهك انه زين، والزين والله انه زين لو كان قايم من النوم. بشره صافيه وانت ما شاء الله تبارك الرحمن. ما هي دهنيه. طيب معجون. وليش معجونك؟ شامبو لو حطيته في وجهي يعطي نصاعة وبياض. يعطي نصاعة وبياض. حط معجون والله يمشي. حط معجون. يمشي. حط معجون وافرك وجهك بالفرشه كانه اسنان. كذا كفاية. كذا كفايه. لا اله الا الله. شهاده لا تبي يا رجل. حرام وجهي. قلت لي غسيل وجهي. صق هو كويس ذا يمشي، بس غسل وجهك. مين اللي قال غسيل وجهي؟ بلو. مو انا شوف قدامك شوفه. Hi, how are you? Hi, Good afternoon. good afternoon. We need some food, please. What do you have for lunch? We have meat or salad. السلام عليكم حبيبي، تتكلم عربي؟ ايوه تفضل. يا اخي خلينا نتكلم انجليزي يا اختي بالله نبغى نرجع انجليزي. طيب المغرفة 886. ايوه. طب ايش تبغى تطلب؟ في شوربة، في سلطة، في مينيكورس، في ساندويتش. نبغى يا اختي باستا. في باستا؟ بالعافية يا عيال، بالعافية يا أخي. ما أحب آكل على المناظر هذه، بس يلا هذا الموجود. ايه وش بمنظري؟ ها؟ وش بمنظري؟ أحد كلمك؟ والله كلامك صح يا اسامه، والله عليك. أنا ما أحب آكل يعني في المناظر العالية، يعني فاهم؟ ايش قصدك انت؟ شو اللي كلامه صح؟ إيش قال؟ انا قصدك منظر عالي ولا وجهي؟ أنت انا اقصد على المنظر لا أنت تقصد كحلي. والله إنك قلت قصدك كحلي. ليش يا عيال والله عيب يا عيال، هذه يعني إلا كحل. نفسك، احترم نفسك وكل احترم نفسك. الحمد لله على النعمة. حبيبي بلو، والله إني أعزك والله. انبسطت انت خلاص يا ابليس؟ يلا فقر تاكل كل. خلاص ضرب. يلا كل. انبسط.